هز واحد المهم ما كاينش شوية شوية كتقول له امي مرتين. شوفي لي نقدم. السلام عليكم. السلام. اش كنتو كديروا دابا؟ كنا كنداو واحد المريضة عندنا كانت طايحة عليه. وبالنسبة لهاد نوع الكارثة دابا اللي كتعاملوا معاها شنو هي؟ طايحة النار خنقها الدخان وجبناها. وفي نظرك انت دابا الاختناق فاش كيختنق الانسان اش كيوقع له؟ علاش كيسخن؟ قلة التنفس، قلة الاكسجين. بالتالي دابا الا بغينا نفيقوه شنو خاص اول حاجة نديروها؟ خاص الاكسجين. وفي نظرك انت بالنسبة للانقاذ شنو هو اول حاجة تفكري فيها قبل ما تدخل، يعني تقومي بشي تدخل؟ خصنا نحاول نعطيها شي اكسجين. لا بالنسبة لك انت كمنقذه. اجي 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 دابا سولتك قلت لك بالنسبة انت الا بغيتي تنقذي شي واحد اول حاجة كتفكري فيها شنو هي؟ السلامة ديالي هي الاولى. ونقد الشخص اللي بيني لي. مزيان. هادي كيبانوا ليا كزرتوها انتم. غادي خويا كاع ما كاين القطن. ها؟ كاع ما كاين القطن. كاينش القطن؟ دير بالشباب. سكتي. ومريضة. يلا اش كديري دابا؟ اش كديري؟ مريضة. تنحاول نعطيها الاسعافات الاولية. اييه. هاد المريضة حيت انها في حالة خطر. قاعة العمليات. والطريقة باش قدرتوا توقفوا النزيف شنو هي؟ نعم. بالنسبة للنزيف اللي كان عندها.